بسم الله نبدأ. إذاعة صوت الواحة، هنا الحمر والجعافرة. تحدي وباين من صورة، يحكي التاريخ ويسطر. تحدي وباين من صورة، يحكي التاريخ ويسطر. دي بلدي هي المنصورة، وحبه على القلوب مسيطر. زعيم وبطل من أحفادها، جودة عبد الجبار دجناوي. صاحب معالي أهو فدها، وبطولته تتغنى غناوي. زعيم وبطل من أحفادها، جودة عبد الجبار دجناوي. صاحب معالي أهو فدها، وبطولته تتغنى غناوي. هذا اللقاء ينتظره الملايين من محبي عميد القلوب العميد جودة عبد الجبار. نقول لسيادته كل عام أنتم بخير. تفضل حمد. كل سنة وأنت طيب يا أستاذ أحمد، وكل سنة والأهل في الحمر والجعافرة بخير، وكل سنة ومصر كلها وشعب مصر كله بخير يا رب إن شاء الله. وربنا يعيد هذه الأيام على مصر بالخير والبركة يا رب إن شاء الله. اللهم آمين يا رب، وعلى الجميع يا رب بالخير واليمن والبركات. بداية حدثنا عن نشأتك في بلدتنا الحبيبة الحمر والجعافرة، وعلاقتك بالأهل وأهل بلدك والأصدقاء عن بلدنا. تفضل. طبعا نشأتي في الحمر يعني لا تخفى على أحد. أنا اتولدت في بيت العمدة ثابت جويدات، والدي نعم. المرحوم عبد الجبار ثابت جويدات، والمشهور عنه طبعا الحاج عبده. نعم. عشت طبعا مع والدي 5 سنين فقط، وتوفاه الله لرحمة الله، توفى لرحمة الله تعالى. رحمة الله عليه. وانتقلت بعد كده، عشت في بيت جدي لوالدتي المرحوم العمدة محمد خير جويدات. رحمة الله عليه. عشت حياة الطفولة لأي طفل وأي صبي في الحمر. نعم. عشت حياة طبيعية عادية. دخلت مدرسة الحمر والجعافرة الابتدائية. كان ناظر المدرسة أستاذنا ومعلمنا وعمدتنا الفاضل العمدة أحمد ثابت جويدات. نعم. لينا ذكريات في المدرسة طبعا جميلة جدا. أساتذة أفاضل، الأستاذ أحمد عطية والأستاذ محمد شاكر والأستاذ سيد جابر والأستاذ نور الدين جابر. نعم الوفاء والله حضرتك. والأستاذ مصطفى عجلان. فيعني حتى لا ننسى أحد. نعم. كان المدرسة طبعا تعلمنا فيها، وكنت من المتفوقين في المدرسة الابتدائية. كانت حضرتك بمثابة جامعة، يعني فعلا كانت تشبه الجامعة، يعني كان خريجيها يعني كانوا خريج جامعات، يعني بفضل أساتذتها والناس المحترمين اللي فيها يعني. بالفعل كانت يعني هي اللي رسخت التعليم بصفة عامة يعني بالنسبة لنا، وكانت بداية الأساس يعني اللي اتبنت عليه التعليم كله اللي احنا تعلمناه بعد كده. كان هو مدرسة الحمر والجعافرة الابتدائية، واللي هي كانت في النجع البحري. طبعا كانت مدرسة يعني صغيرة ولكن كانت يعني بتخرج ناس وأفاضل وأساتذة أفاضل يعني. نعم. وكان طبعا زملائي فيها يعني القريبين جدا، يعني استاذ عيسى محمود والدكتور عندنا 2 دكتور احنا، خلي بالك. نعم. دكتور محمد تراد ما شاء الله. ودكتور فراج عبادي. والاستاذ عادل خير جاد الرب. ويعني انا عشان ما انساش حد، استاذ خالد حساني. ايوه. مجموعة. اتفضل. وطبعا الاستاذ محمد جابر محمود والاخ مظهر امين. ولا ننسى طبعا يعني المرحوم اشرف مردوح والمرحوم محمود داوود، من اعز الاصدقاء يعني ربنا يرحمه. تعيش ربنا جميعا ان شاء الله. وبعد كده طبعا انا يعني كملت في الاعداديه في مدرسه البهاء زهير، وطبعا هي من المدارس العريقه جدا يعني، وانا اعتقد ان حضرتك برضو من خريجين البهاء زهير. نعم. وبعد كده الثانويه العامه من مدرسه رؤوس الثانويه العامه. جميل. والحمد لله يعني كانت نشأة يعني موفقة بقدر كبير بفضل الله سبحانه وتعالى، يعني بفضل من ربنا يعني. اللهم آمين. عاشق الأوطان العميد جودة عبد الجبار، ماذا عن ذكرياتك عن شهر رمضان في بلدتنا؟ طبعا ذكرنا جزء في شهر رمضان والأماكن التي خدمت فيها الوطن، يعني ذكرياتك في رمضان في البلد والأماكن اللي حضرتك خدمت فيها. تفضل. والله أنا ذكرياتي في البلد طبعا يعني
مقصورة كانت على بعض الطقوس يعني بتاعت شهر رمضان. يعني أنا نعم مثلا أتذكر طبعا أنا وبعض زمايلي منهم الأستاذ عيسى طبعا كنا نعم دايما يعني نطلع نصلي العشاء في المسجد الكبير نعم ونصلي التراويح مع بعض، ونطلع بعد ذلك نقعد على الكوبري. نعم. كانت قعدتنا المفضلة الكوبري العمدة، نقعد أيوة. نحكي ونرغي مع بعض. العاصمة. عاصمة العاصمة. فعلا. أنا طبعا بالنسبة للأماكن اللي اشتغلت فيها، أنا اشتغلت في أماكن كتيرة جدا. نعم يعني أول ما اتخرجت اشتغلت في مديرية أمن سوهاج، اشتغلت معاهم مباحث مركز المنشاة، واشتغلت في مركز طهطة ما شاء ومركز الله جهينة ما شاء ومركز الله. جرجا. وبعد كده اشتغلت في مباحث السياحة فترة مع سيادة اللواء حسني حسين، كان هو رئيس المباحث وأنا معاه مباحث معاه في مباحث السياحة في ما الأقصر. شاء الله. انت وسيادة العميد اللي هو حسني حسين طبعا بنفخر بكم في كل المجالات ربنا يخليك. وان شاء الله. تفضل. ثم بعد ذلك أسوان طبعا العشق، يعني مديرية أمن أسوان اشتغلت رئيس مباحث مركز كومومبو، وحتى وصلت في أسوان إلى وكيل إدارة البحث الجنائي في المديرية، ما شاء الله. ومنها حاليا إلى رئيس مباحث مديرية الأمن في الوادي الجديد. يا ربنا يوفقك حضرتك. وطبعا يعني من الوفاء والحب للوطن يعني مثال مشرف حقيقة لحب الوطن والتفاني في خدمته سيادة العميد جودة. الله يعزك. نشأنا ونحن صغار والأجيال السابقة لنا عن سماع سيرة أسطورة المحبة والخير الحج عبده. يعني نذكر دائما يعني أسطورة الخير دي بكل خير يعني. عن هذه السيرة، ماذا شكلت هذه السيرة في تشكيل شخصية عميد القلوب الحج جودة كما تحب أن ينادوك يعني؟ ولله الحمد. يعني المرحوم والدي كانت يعني من أجمل الأشياء لما كان حد يقابلني ويقول لي اللي خلف ما ماتش. نعم والله صدقت. فأنا كنت ببقى سعيد جدا. كنت ببقى سعيد جدا طبعا من هذه الجملة يعني. وكنت دايما بشوف سيرة والدي وسط الناس وهم بيحكوا عنه. نعم يعني فكنت بتمنى ان انا احقق يعني لوالدي اللي كان نفسه يشوفه فيا، لان هو كان بيتمنى طبعا ان انا اكون ضابط شرطة. نعم ووضعت هذا الهدف امام عيني، وبدأت منذ الطفولة، منذ ان كنت في اولى ابتدائي وانا عندي هدف ان احقق لوالدي امنيته ليا ان انا اكون ضابط شرطة. وقد تحقق هذا الهدف، وانا يعني ان كنت عايش فعايش بسيرة المرحوم والدي حتى هذه اللحظة. نعم. ويعني حقا يعني يعني نلمس يعني طبعا كأني جملة حضرتك المثل اللي خلف ماتشي فعلا نرى هذه الجهود والخدمات اللي حضرتك بتقدمها للبلد ولكل مصرنا الحبيبة يعني، سواء من تعرفه أو لا تعرفه. فجزاك الحمد الله لله. خيرا يعني، وربنا يكرمك إن شاء الله ومزيد من التفوق والنجاح إن شاء الله الدائم بإذن الله. قصة نادرة من الحب والوفاء من شقيق لشقيقته، تعايش معها ولمسها أهل بلدتنا الحبيبة وخارجها أيضا. حدثنا عن هذه التجربة الإنسانية مع شقيقتك المرحومة الحجة عبير رحمها الله تعالى وغفر لها وأموات المسلمين جميعا. تفضل. طبعا المرحومة عبير دي كانت كانت يعني كل حياتي يعني. نعم. بدأتها أنت بوالدي وبعدين عبير ورا بعض. هو طبعا تذكر من الوفاء. والله أنا أعلم يعني المكانة. طبعا هو ليس تذكر الأحزان ولكن كتجربة إنسانية والله يعني، لأني ما لمسناه يعني حضرتك يعني قمت بالحج عنها. ويعني صراحة قصة غاية في الإنسانية يعني. المفروض يكون الأخ وشقيقته مثال يحتذى به يعني حقيقة. فهو ليس تجديد الأحزان ولكن للاستفادة يعني. رحمه الله الحمد وغفر له. لله، ربنا يرحمهم جميعا إن شاء اللهم الله. آمين. طبعا عبير يعني كل يعلم أن أنا وعبير أنا معيش أخوات غير عبير أصلا. نعم. وعبير كانت يعني أختي وبنتي. لأن عبير لما توفى والدي عبير كانت عندها 3 سنين. أسمع دموع الدموع في عين حضرتك. أنا لا أراها ولكن أسمعها.
بالقلب الإنسان الشفوق، الإنسان الحنون، يعني المحب لأهله ولجميع أهل بلدتنا والجميع. سؤال ننتقل، ماذا تعني كلمة وطن بالنسبة لسيادة العميد جودة عبد الجبار؟ كلمة وطن دي كلمة يعني لا يضاهيها، يعني الكلام نفسه لا يكفيها. نعم. فكلمة وطن دي يعني الدم اللي بيسري في عروق كل واحد. نعم. كلمة وطن دي الحياة، يعني كلمة وطن هي الحياة بالنسبة لنا. وطننا ده هو حياتنا. نعم. وطننا ده هو الملاذ الأخير والأول لينا. نعم. وطننا ده هو كل حاجة، يعني كل حاجة نملكها فهي الوطننا. يعني نعم. يكفي إن إحنا بنفدي وطننا بأغلى شيء وهو الروح والحياة. نعم. نعم. فوطننا هو حياتنا. نعم. معادلة صعبة حقيقة، يعني إن ضابط الشرطة يجمع بين الحزم واللين في ذات الوقت. معادلة فعلا يعني نادر من يحققها. فكيف حقق سيادة العميد جودة هذه المعادلة الصعبة، إن يجمع بين الحزم واللين في ذات الوقت يعني؟ أنا هرد على حضرتك فيها يعني في جملتين كده. نعم تفضل. أنزلوا الناس منازلهم. نعم. دي جملة. والثانية العدل. نعم صدقت. يعني هي إجابة شافية كافية. شافية وافية. العدل. نعم والله. طبعا الأديب أنا أعلم يعني أن العميد جودة له كتابات في القصة القصيرة وله محب للشعر والشعراء، وله كتابات في القصة. فطبعا ليس جديد عن هذه الإجابة المختصرة المفيدة من الأديب العميد عميد القلوب العميد جودة. سؤال يعني صراحة يعني يتوقع الكثيرين مني يعني ولحضرتك. يعني قريتنا طبعا جزء من المجتمع الصعيدي الذي لا يخلو من المشكلات مثل الأمنية مثل الصقر، والمجتمع الصعيدي كصفة يعني قريتنا ليست بالجديد هذا الأمر. يعني معظم القرى على المستوى الصعيد فيها هذه المشاكل، المشكلات الأمنية مثل الصقر. ونتمنى أن ربنا سبحانه وتعالى يخلع هذا الوباء من بلادنا وجميعا في وطن الغالي مصر جميعا يعني. فماذا عن دور العميد جودة في ذلك؟ والله أنا يعني ما بحبش طبعا أتكلم عن حاجة بعملها، لكن يعني واضح للجميع إن إحنا والله الحمد برضو قريتنا يعني من القرى الهادية جدا، والخصومة فيها خصومة بسيطة جدا إن شاء الله. وحتى يعني الأسرتين اللي بينهم خصومة يعني ما شاء الله والله العظيم هذه الخصومة يعني حتى يعني لما بنقعد نتكلم نعم. خصوم وبيكلموا بعض وبيسألوا على بعض وبيطمنوا على بعض. ده موضوع ما تلاقوش في أي مكان تاني ولا في أي خصومة تانية. فعلا. إنما إحنا الخصوم هنا عندنا يعني بتبقى مقتصرة في بيت أو بيتين، وسهل جدا إن هي يتسيطر عليها. وإحنا وصلنا لمرحلة كبيرة جدا في الخصومة اللي عندنا في البلد. نعم. وعلى يعني امور بسيطه جدا كانت توقفت الصلح، وليس يعني ليس لسبب من العيلتين. يعني العيلتين ولله الحمد يعني ملتزمين تماما، ولكن لظروف من اهل يعني اهل وفي صله ارحام وصله نسب وارحام وجيران وكلنا احنا البلد كلها احنا عندنا يعني كلها في وسط بعض زي ما بيقولوا. فعلا. فاحنا يعني ان شاء الله في القريب العاجل هيتم الصلح باذن الله وتكون الامور احسن بكثير جدا. يعني هو الصلح الحقيقي فعلا هم الناس يعني ما فيش مشاكل بينهم، والناس عندهم استعداد وهم حسوا بان نزيف الدم ده لازم يتوقف ان شاء الله. لان اللي بيروح ده ابني وابن فلان وابن جيراني وابن عمي وابن خالي، فلازم يتوقف يعني. وان شاء الله احنا املنا فيهم كبير جدا في العيلتين يعني ان هم حتى وإن لم يتم الصلح كمراسم يعني وقعدة والمحافظ والناس تيجي والكلام ده، ولكن الصلح في القلب. نعم. ويبدأ من القلب. صفاء النية أهم شيء وأهم من الصلح نفسه يعني. أحسنت عميد القلوب ومحبيها. الوقت يمر بسرعة وما زالت أسئلة كثيرة جدا نحتاج الإجابة عليها من عميد القلوب، ولكن على وعد بلقاءات أخرى قادمة بمشيئة الله تعالى. بارك الله في حضرتك، وكل عام وحضرتك بخير، وأهل بلدتنا بخير، ووطننا الأكبر مصر بأمن وأمان يا رب جميعا يا رب. كل عام وأنتم بخير، وأنا متشكر جدا يا أستاذ أحمد على هذا اللقاء الجميل، ونتمنى دايما نتواصل ويبقى على اتصال مع أهل البلد
وإن شاء الله يعني نشوف بلدنا كده في أحسن مكان، وتكون من أحسن البلاد يا رب إن شاء الله. اللهم امين، في رعايه الله وامنه، وحضرتك في رعايه الله. السلام السلام عليكم. عليكم ورحمة الله السلام وبركاته. ورحمه الله وبركاته.